السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا رب تكونوا على خير وبخير وفي أحسن حال. ونحب نطمن عليكم دائما. هتكلم النهاردة إن شاء الله بإذن الله باللهجة المصرية واللهجة المغربية، ومعانا أحلى وصفة إن شاء الله بإذن الله هتجربوها وهتدعوا لي، وكمان تسيبوا لي تعليق جميل كده. الوصفة النهاردة إن شاء الله بإذن الله تنظيف من الصدر بالنسبة للإخوان بتاعنا اللي بيشربوا سجاير، وحتى الأخوات اللي بيشربوا سجاير. الوصفة دي رائعة لتنظيف الصدر وكمان البرد اللي عندهم برد. نحنا كده في دور الشتاء فأغلبيتنا بنتصابوا بالبرد، فالوصفة دي هايلة وجميلة وكمان لإزالة البطن. خليكم معانا من أول الفيديو لآخر الفيديو عشان تفهمونا إن شاء الله بإذن الله، وتتبعوا الوصفة من أولها لآخرها. ولما نيجي نصور الفيديو نصوره على الطبيعة وبننزله على الطبيعة. معلش هنتكلم باللهجتين زي ما وعدتكم باللغة المغربية عشان حبايبنا يفهموا، وعشان برضك حبايبنا المصريين واين ما كانوا كلكم حبايبنا تفهموا برضك. جميع اخواتاتي نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. جبت لكم هذه الوصفه زوينه بزاف. اول حاجه بالنسبه للاخوان والاخوات اللي كتيكمي وفي نفس الوقت اللي عندهم الكرش وفي نفس الوقت اللي ضربهم البرد، هذه الوصفه زوينه بزاف. نتمنى انكم تجربوها وتخليوا لي واحد التعليق زوين بحالكم وبحال شكل الوصفه اللي غادي تفرحكم ان شاء الله باذن الله. وصفه هائله، وغادي نبداو ان شاء الله باذن الله الوصفه ديالنا. عندي النعناع كيف ما انتم شايفين، وعندي السكينجبير، وعندي الحامض. يعني معايا النعناع ومعايا جنزبير ومعايا الليمون. الليمون باللغه المغربيه يعني الحامض. كمان تستفدوا مني كمان من اللغه لو عايزين تتعلموا بردك مغربي او عايزين تتعلموا مصري، فمن هنا هتعرفوا الكلمات. الليمون يعني الحامض، والجنزبير بالمغربي سكينجبير، والنعناع دي لغه طبيعيه وعاديه كلنا بنقول النعناع. هنعمل الوصفه دي ازاي ان شاء الله باذن الله. اول حاجه بالنسبه للاخوان والاخوات اللي عايزين ينظفوا صدرهم، والاخوات والاخوان اللي عندهم برد، والاخوات والاخوان اللي عايزين يشيلوا البطن، ان شاء الله باذن الله تابعوا معنا الفيديو من الاول للاخر عشان الوصفه دي تستفيدوا منها بالكامل وكما هي ومفيش حاجه تفوت عليكم. الوصفه دي اول شيء بناخد النعناع زي ما انتم شايفين. عندي انا النعناع ما شاء الله جميل اهو واخضر اهو، اللهم صل على سيدنا محمد. الحاجه طبيعيه كده وعلى الطبيعه، وعايزين ننسوا الحاجات اللي احنا بناخدوها والادويه والانتي بيوتيك والمضاد الحيوي اللي احنا تهرينا بيه، وعايزين نعيش شويه على الطبيعه. لو عايزين نديه لاطفالنا برضك مفيش مشاكل، بس نديهم حبه قليله، يعني نديهم معلقه كاننا بنديهم سيرو او بنديهم دواء شراب. هنمشيو مع بعضينا عشان نجهز الوصفه باذن الله. هناخد النعناع زي ما انتم حضراتكم شايفين. النعناع اهو، النعناع جميل، وهنحط ان شاء الله باذن الله زي كده في الكوبايه زي ما انا حطيته في الكوبايه. وهنحط الجنزبير اللي هو سكينجبير بالمغربي معلقه اهو زي ما حضراتكم شايفين. بردك هنحطها في الكوبايه. هندوس على النعناع بتاعنا الجميل ده ينزل تحت، وممكن تحطوا النعناع زي ما انتم عايزين. النعناع فايدته انا عشان اوصف لكم وافهمكم النعناع بيعمل ايه. النعناع عامل زي البلسم. نحن بناخد بلسم لما يكون بنكح او عندنا برد، فالنعناع بيعوض لنا البلسم اللي احنا بناخده ده. ومعانا الجنزبير حلو بينظف الصدر وكمان بيشيل البرد، وكمان ان شاء الله باذن الله هنزل لكم وصفه خاصه به للجسم ان شاء الله يا رب. ومعانا الليمون الجميل ده اللي حلو جدا، ومش هقدر اتكلم على وصفاته قد ما هو مفيد. وان شاء الله باذن الله هعمل لكم حلقه خاصه بالليمون. الليمون ده هناخده على حسب انتوا بتحبوا الليمون كتير ما بتحبوش كتير، انتوا نفسكم يعني. بس النعناع طعمه جميل وكمان بحلو عامل زي البلسم، وفي نفس الوقت ما بيخليناش نحسه بالمرورة بتاعت الجنزبير ولا المرورة بتاعت الليمون. وهناخد الليمون هنعصره كمان في الكوباية. هنخليكم مع النعناع الجميل ده على ما نعصر الليمون، وانتوا معانا الفيديو ده على الطبيعة عشان نستفد من الوصفة زي ما هي. يعني غادي ناخد الحامض دابا وغادي نعصره على الكاس، ولكن قبل ما غادي نعصر الحامض غادي نخليكم مع النعناع الجميل على ما نعصر انا الحامض. وكمان يا حبايبنا نحب نوضح لكم مسألة تانية، وهو النعناع له فوائد كبيرة وفوائد كتيرة الناس اللي عايزة تخس. وزي ما اتفقنا من قبل ان شاء الله هنعمل شاي مغربي مع بعض في الحلقة الجاية عشان كمان نعرف الشاي المغربي كمان بيتعمل ازاي. زي ما انتم شايفين يا حبايبنا عصرت الليمون كده اهو. كده انا خلصت الليمون بتاعي وحطيت الجنزبير بتاعي، وهنيجي هنا وهنضيف المية السخنة اهو.
وهنسيب الكوبايه بتاعتي تهدى، هنسيب خليكم مع النعناع الجميل ده على ما ايه هقلب الكوبايه زي ما انتم شايفين حضراتكم اهو، وهنسيبوها ترتاح شويه. بعد ما ترتاح الجنزبيل عشان ما يوقفش في زورنا واحنا بنشرب بينزل تحت ما بيبقاش فوق الكوبايه، والنعناع كمان بيدي الطعم بتاعه يعني بيتلق براحته. باللغه المغربيه عشان الاخوات والاخوان يفهموا، حبايبنا كلهم يفهموا، علم النعناع كيطلق وفي نفس الوقت سكينجبير كينزل تحت باش ما كنحسوش بداك التحصريبه وحنا كنشربوا في الكاس. حتى سكينجبير كيرتاح وفي نفس الوقت النعناع يعني كيطلق داك الطعم ديالو الزوين اللي حنا كنحماقوا عليه المغاربه، معروفين باتاي ديالنا المغربي ما كنقدروش ما نشربوش في الصباح، في الفطور، في الغداء، في العشاء، في الكوتي. يعني عندنا حنايا البراد ديال اتاي شي حاجه مهمه معروفين، وما شاء الله احنا المغاربه معروفين بالاعشاب ما شاء الله طبيعيه ومضمونه 100% وصحيه. هذاك الشيء علاش انا فكرت حبايبي المغاربه يستافدوا، وحتى حبايبي المصريين. مصر بلدنا الثانيه البلد الجميله، البلد اللي احنا كلها بنحبوها سواء دخلنا او ما دخلنالاش. ربنا يحميك يا مصر ويا اهل مصر، وطبعا المغرب واهل المغرب. وهنكمل مصر كلها، وطبعا شعبها العظيم، شعبها اللي بسم الله ما شاء الله. ربنا يحميكم كلكم حبايبنا. فهنكمل الوصفه بتاعتنا زي ما احنا ماشيين. هنستفدوا منها كده قلنا بالبرد، وان شاء الله باذن الله الناس اللي عندهم كحه والتنظيف في الصدر نفس الوصفه باذن الله هقول لكم هنستفدوا منها كمان للبطن. هننزل لكم نفس الفيديو بس ان شاء الله باذن الله هقول لكم هنستخدم الوصفه دي لازاله البطن، ونستخدمها امتى ونستخدمها باي الطريقه الصح. خليكم تابعوا معنا. لو اول مره تشوفوا الفيديو ده او اول مره تشوفوا القناه بتاعنا فما تنسوش تعملوا لايك واشتراك عشان يوصلكم كل جديد، وتعليق جميل زيكم. يا رب يحفظكم ويخليكم لنا كلنا وكلكم حبايبنا. بس في اشاره عايزه انبه لها، ان الكوبايه دي نشربها بالليل قبل النوم، بعد الاكل ناكل ونشرب ونخلص الحاجات اللي ورانا، لو هنفرش اسناننا والكلام ده كله وهنخش على السرير هنشرب الكوبايه دي بعد ما تهدى، طبعا مش سخنه عشان خاطر نحافظ على المذاق بتاع الحاجه السخنه مضره، لازم نخليها تبرد شوي. وبعد كده بنشربها واحنا في الفرش ونتغطى ونلبس مثلا حاجه تقيله شويه عشان ندفى. ولو الصبح طلعنا اي حاجه من بقنا ما تقلقوش، الحاجات المتراكمه اللي انتم مش واخدين بالكم منها هي اللي بتطلع. صدركم بينضف، البرد اللي في جسمكم ينضف، البرد اللي في العظم ينضف، البرد اللي في المعده ينضف. يا رب تستفدوا من الوصفه دي وتكون ان شاء الله باذن الله فعلا زي ما تمنيت لكم كده تستخدموها وتجربوها وتدعوا لي ان شاء الله باذن الله دعوه الغيب مستجابه، وتخلوا لي تعليق جميل زيكم يا حبايبي. وما تنسوش لايك واشتراك في القناه. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.